اقول لك خاف مسوي لك مكسورة وحارميك من الراتب. مكسور ليش انت مخبله؟ يجوز باكر ينزل. دنطيني هسه فلوس النت والمولد. شنطيك انت صاحي؟ منين اللي صرفتك كله؟ وين صرفتيهن ما تقولي لي؟ اقول لك هي تحقيق. اشتريت تايت عملاق ماسحات، بدنا نسوي حملة راس السنة. تنطيني لا هسه؟ طلقني، قوم قوم طلقني، فلس احمر ما اعطي. سوف لن نشتري هذا العيد شجرة، ستكونين أنت الشجرة ونعلق عليها كل شوكولاشي، فالأم مدرسة، إذا أعددتها أعددت شعبا طيب العراقي. ها شبيك ولك؟ يوم هذا مندوب واقف بالباب يقول عندكم طلبية ب 300,000. يا 300,000 هذا كنت غلطان بالعنوان. لا يوم هاي أنا موصية كوتات شتوية بدون ما أدري. زين يوم تعطيني 300,000 وتقتليني؟